عييت، راني حاسه بكم العرايس. hello يا قلبي يا فراولات، ايش راكم ملاح؟ مرحبا بكم فيديو جديدة و vlog جديد. ال vlog اليوم نهضروا فيه على الجريات، وين شريت وشريت كاع. كما راكم تشوفوا لهنا راح نشوفوا la vaisselle اللي خصتنا انا وماما bien sûr. رحنا صباح بكرنا، رحنا لشراقه، عنده les modèles بزاف بزاف شابين. en tout cas شرينا غير واحد الفواره هكا باش نحطوا فيها les gâteaux، عنده بزاف les modèles، mais comme حنا déjà كنا شاريين وكانوا عندنا، وكما قلت لكم la dernière fois كاينه سنيوه وحده اللي كانت خصتني جبتها من عند ماما. donc هاد le service شحال شباب دالي عقلي، قاعدة نقول ندي ما نديهش ندي ما نديهش، انا finalement ديتو هذاك الفوقاني. donc شريت الفواره هذيك تاع les gâteaux، نوريهم لكم، نوريها لكم pardon. وشريت تاع jus جديدة، حبيت نخالف على اللي كنا نحطوها la dernière fois. وهنا راهو يديمونطيلي في الفواره. ما قديتش واش عجبني شريت اديت ماشي شريت، خليت ماما تكمل la suite. راني نستناك في دودي كي تكملي روحي. دوكا دالتها باش تهبلني نهبلتها شوية. دوكا هي سناي لا لا هذه لا لا هادي، والحانوت مضيق لا بالي بلي حنلقى les commentaires وين جاي في الشراقه واسمو منير سطايفي. قالت لي عليه صاحبتي، قالت لي بلي مليح ويبيع عفايس شابين وتلقاو les occasions عنده. donc ديري في ال GPS منير سطايفي في الشراقه في القرية عنده كل. باش نفطن c'est le deuxième، شربت صباح قهوة وزدت ديت معايا هذا باش نفطن شوية parce que راهي سخانه. راني لابسه هادي heureusement هدايا ديكول تاني لابسه هادي لي سخانه و affiché لي بلي زعما اليوم البرد شوية. ان شاء الله نفطن، ان شاء الله نكملو تشي ماما. ان شاء الله راكم ملاح. شوفوا انا دوكا هاد les vlogs كاع تلقاهم يا في الطوموبيل يا في هذيك البلاصة سنا هكا ولا خلاص راني تشليقه راني ميته والله ماني نحق ما راني نلقى الوقت باش نفلوغي لكم. دوك راني نفهم واش معناتها جريات تاع عروسه، شي حاجة سهلة البنات. دوك راني رايحة تسنى فيا ماما وعجوزتي ولوستي parce que الصباح j'avais un rendez-vous professionnel لازم نروح نفرح. J'ai assisté le rendez-vous ديالي، رحت دوكا نتلاقى مع عجوزتي مع ناس داري. En tout cas انا عجوزتي نعرفها الواساتي كيف كيف. Donc déjà انا الواساتي à la base à c'est des frères قبل ما نعرفهم ونتخطبو ونتزوجو فراولات ديالي. Donc حالة شحال حالة قاعد توكل حالة سناي حسبت لي بوليس نقول له والله يا tonton غير ما وقت لو تخي دوك. لا لا قلت لكم راني حنتلاقى بيهم يستناو فيا. ماما لحقتي مازال؟ راني جاية ماما راني جاية. ان شاء الله برك نلحق هاد الايام تاعي واحد la circulation surtout برك. Donc هذه هي غير الجريات نتلاقاو غير في الطوموبيل. هنايا كنت موليه للدار في الليل كاع. Buongiorno. شوفوا راني متبتشقه كاع، راني مطبطبه كاع يديكم، مانيش راقده. شوف راني لابسه déjà، شوفوا كش انا عندي rendez-vous عند la coiffeuse باش ندير la kératine. Après 3 jours نعاود la couleur، نعاود ال cuivre ديالي. البارح طحت رقدت راني في ربيع سطات نحكم les raccourcis. على كل حال اللي يسكنوا في الزوار على بالهم هذيك les raccourcis، les raccourcis اللي ناخذوهم جوز خويا. انا عروسه روحوا ندير لكم كاع قسطوكم، ما نقيس حتى واحد، ما يقيسني حتى واحد، واللي يقيسني الله يسمح. قلت لكم نروح ندير la kératine عندنا في رتيتي ودوك نوريكم كلش. Même le salon تاعها الله يبارك شباب، surtout البنات هايا، surtout البنات كيما قلت لكم البنات اللي يسكنوا باب الزوار دار البيضاء sa maison ها les environs. produits ديالها، surtout كيما ال blanc تاعها، les balayages تاع les expertes في ال balayage en coloration et en décoloration. Les produits تاعها دوك نوريكم باش تخدم وتحلك البواطه قدامك. احكي لي la meilleuse، وشنو la meilleuse؟ هذه قليل اللي يعرفها. وشنو la meilleuse؟ على وزن la meilleure. La meilleuse، وشنو la meilleuse؟ Les balayages ديالها يبداو 10000 دينار، مليون للفوق. ما تخدمش بال local، soit تخدم لك ب L'Oréal البوليس، soit تخدم لكم ب L'Oréal ولا تخدم لكم ب une marque turque. دوك تما نتيا وال budget ديالك انتي، واش راكي حابة انتي و les cocos ديالك. Voilà، donc انا قلت هذا c'est un très bon plan البنات، c'est un très bon plan ليكم. ودير les soins، دير épilation ب la cire، les coupages de كي راح تشوف. Voilà، après مور ما نكمل la kératine، مور ما نكمل la kératine نعاود نولي للدار، عندي خدمة لازم نخدمها ونزيد نفيلمي لكم شويه. حنديرو بقلاوه، البقلاوه حنا نديروها في الدار. هنا وريت لكم une petite partie برك وين درت la kératine وكي كنت نستنى. Bien sûr لازم القهوة toujours معايا باش نفطن. شوفوا ال résultat à la fin، enfin juste دوك مور هاد. شوفوا شعري في الضو كنقعد هكا نمشي او شباب. هذا مازال ما درت la couleur، كي ندير la couleur يا درا يولي يرفرف خير. شحال حالك ديري un soin في شعرك تستهناي. شعري راه يبومبي برا. كي دخلت للدار لقيت ماما بدات في la pâte، قسمتها وكنت نعاونها في la machine باش تحلها. انا قلت لها نوري الفراولات قبل ما نبدا نعاونك. تشوفوا الفال تاع ماما. Donc البقلاوه ماما اللي طيبها وما كانش وحده من غيرها اللي درنا البقلاوه بنينه بزاف. هنا كانت طيب، شوفوها شحال جات بنينه وتقرمش ومعسله وهيله. شهيتكم في الجنة والعقوبة ليكم كاع. يديك البقلاوه تاعها ما كاينش اللي دوقها ما يقولش بنينه. و les gâteaux كيما قلت لكم حنا اللي درناهم، les gâteaux secs حنا اللي درناهم، à part les fruits والكيكات والمخبز تاع اللوز كومونديناه. Voilà، le lendemain رحت درت les ongles، درت ال baby boomer تاعي واني باينة باللي بدا يطيح عليا العيا. انا شابين كملت mes ongles كيما راكم تشوفوا ورحت للدار جبت كوتي اي معايا توته رانا ناكلو parce que شفتو نتوما عباد ياكلو تحت الدار. هنايا كاين واحد يبيع لنا ال colis بزاف، merci beaucoup يعطيك الصحة. كاين هنايا وين نسكنو في كونتينون اسمو كينتاكي اللي يكون يبيع ال poulet crispy بزاف بنين. جينا نفطرو عنده ونروحو، كنا رايحين لجولي في من بعد هذيك قلنا نروحو عند زكي emballage parce que ما عندناش بزاف les achats. قلت نروحو نشوفو les boîtes، les serviettes، en tout cas دوك نوريكم كلش. Mais الماكلة شحال يتبان بنينه، شايتكم في الجنة. هادو les sauces، شوفوا بحنا واش كوموندينا. La box فيها les frites و la salade، زادو لنا le riz وشوية تاع c'est quoi هادي، كغاطه تاع السلق. نحب السلق هادي ما باش هادي كغاطه وقيله تاع البنجان، بصح يبانو بنان. نفطرو ونكملو. كملنا فطرنا، شوف كيفاش راني نمشي ب l'agenda، فاهمين نمشي ب l'agenda. ما لقيناش وين نقاريو قدامو، juste قرينا شوية بعيد وانا نتمشى وقرا واحد السخانه. اوه الله يجعل الخير. On dirait pas كاع رانا في la fin تاع octobre، mais bon شتي هاي بلاصة ما تكفيهاش نروح صح. واش كي تجيها ايا انا نخليكم كي نحق لداخل نزيد نوري لكم. والله ما كاين، تعرفوا وين جاي في القرية بين الزوار ودار البيضاء. Normalement هكذا انا عارف مليح، بصح نسكن بالزوار بصح والله ما نعرف مليح هاد البلايص. هيا اذا قدرت نفيلم لكم ما كاش الغاشي، انا غير هكا كنخلوع فيلميكم. دخلنا عنده لقينا شوية غاشي، كنت نسيي نخطف لكم هكا شوية باش تشوفوا. عنده كلش bien sûr، تلقاي كلش، surtout وحده اللي قريب عرسها وخصوها دوزان تاع la dernière minute كيما انا سوفاني. donc عنده كلش les plateaux et tout. هنا كنا انا وكوتي نخيرو est-ce que ندو هاد ال papier l'argent doré هادوما اللي نرجعوا لهم فيهم la pièce montée. حنا عندنا هاد السيره، je sais pas est-ce que نتوما عندكم ولا لا لا، وترجعوا لهم حقهم تاع الكاطو. شوفوا شو لقينا ثاني، تلفت لنا هذه تاعها، عطانا نزيدو ندو هذه تاع les gâteaux. oui ندي هذه تاع les gâteaux، هذه ونغلق عليها. شوفوها شابة تاع les gâteaux هذه. واحد سخانة وشي والو، انا قاعدة en face ليها، تسمعوا في الريح، انا en face ليها. نبدا نغني انا عمري ما كنت معاك. شوفوا هاد الفاتحة، نبدا نغني انا عمري ما كنت معاك. ما قاعد ليش الحالة تاع بحار. لا بالك donc حتشوفوا هاد la vidéo، لا بالك حتفكروا السخانة هذيك اللي دزنا عليها هذا ايدا سخانة راحت. ربي يلطف وخلاص، برد شوية كنتي تحوس عليا، تخلعتي. اني نبرد، اني ندير الكليب تاع مامي سيري راسي حبيبي باقي ياك. نبداو نكوشيو وصلنا سنيوة تاع الكاطو خلاص، طراشين تاع خلاص، سنيوة تاع بلاستيك تاع شوكولا ماكاون خلاص. قعدونا نكتب واحد الكتيبة، ما تضحكوش على كتيبتي، من داك نكتب عربية، من داك français، من داك نغنجق، l'essentiel نفهمها. والستيلو طار لي هذاك من الفوق. يلا حكوا لي على الالومنيوم كيفاش كتبتها. مكاعون مكاعون مكاعون. يا خالي جاز على هاد الطريق كاع او حسبيه وفهمني واش معناتها. donc رحنا l'autre côté لقينا هاد le genre تاع ال papier mouchoir، عجبنا هذا. donc جا مع le thème تاع الف مبروك و les bagues، même les assiettes تاني كي نحطو فيهم اللي نمدو déjà للجيران والحباب، واللي نحطو فيهم تاني la pièce montée. انا عجبتني بزاف. et voilà كملنا خلصنا ورحنا. وحبيت نقول لكم حاجة par rapport لهداك le salon اللي وريته لكم مقبل، نزيد نخطف لكم شوية من la couleur ال cuivré تاعي. c'est une couleur qui est difficile، mais نخليكم تشوفوا la vidéo الماجيه كاع les détails plus un code promo للعرايس. ça va كم خرجت نجري، لو كان نقول لكم واش نسيت، لو كان ما فكرتنيش ماما parce que في لاتاي حنديروا لهم هادوك les gâteaux turcs، وانا كومونديتهم وزيد باش نجيبهم. ماما قالت لي واش هو خاص، parce que نديرو دوكا نوجدو في السنيوات، ودوك شوية راهي الجمعة راهي 3، دوك شوية نروح ندير la tournée، نروح نجيب les salés عند اسماء من دراريه، ومن بعد نجيب les macarons من رمان، ومن بعد نحبط عند خديجة العين بنيان نجيب les gâteaux. حتى ونا نشوف شغل حاجة شغل زعما les jus مع هادوما مع les salés هاد حقنا لاتاي les concassés كاينين، حلاوة الترك كاينه في ريال، قلت لها نزيدها نروح نجيبهم. انا كنت نجرى parce que la veille والعشيه على 5 نروح نجيب الكاطو. شوفوا نفيلمي لكم نهضر معاكم شدات تيكين كلش نصوق كلش. واحد الغاشي في كارفور كرت السكر، سكر حجر. يا البنات كي يجيكم الضياف ويكون عندكم وليمة ديروا السكر على حجر هكا. à la fin هاي la vaisselle هذاك اللي شريته من عند منير الصيفي، هادو ملي نحطهم للنساء، هادو ما تانيك نص للنساء نص للرجال. اللي حتسقسيني على les services كاع بالبورسلان هنا. تاع الخواتم خليتهم للرجال، وتاع الف مبروك لينا للنساء، واقسمت. voilà la vaisselle هادو ما كانوا عندنا، هادو ما شريناهم العام اللي فات، تاع لاتاي كيف كيف، هدايا كي تاع القهوة كي تاع لاتاي كيف كيف، à part هذيك الفواره. يوم dernier ربي يهنيكم كاع، ما تنساوش تبخروا la veille باللوبان.